حابه شي طبق رايحين نطيبوه في حياتكم وديروه اليوم للعشاء، يجيكم احسن من المطاعم ب1000 مره، ونزيدوا معاه واحد لاصوص ورز مزربع وطايب على حبه. ما عليكم غير تكملوا معايا الفيديو للاخر. هنايا عندي صدر تاع الدجاج اللي كنت قطعته لمكعبات كبار بهذه الطريقه، ونزيد له الثوم موطارد ياغورت طبيعي صغيره طوماطيش كونسونطري، ونتبلو بالملح كركم عكري توابل الدجاج فلفل الكحل شويه تاع القرفه وزيت زيتون، نخلطهم مليح ونخليه يتشرب واحد 10 دقائق ونعاود نوليه. ونزيد نجيب حبه بصل ما تكونش كبيره بزاف نقطعها بهذه الطريقه باش نتحصل على مكعبات بهذا الشكل، ونزيد حبه فلفل نقطعها المكعبات، ونعاود نولي الدجاج ديالي ونعمرهم كامل بهذه الطريقه. واذا قدرتوا توجدوا الدجاج ديالكم ليله من قبل باش يتشرب لكم مليح ويجيكم بزاف بنين. تقدروا طيبوهم على الفحم ولا في المقله ولا كما حندير انايا في الفوق، ندخلهم يطيبوا في فرن مسخن مسبقا مشعول عليه من الفوق فقط. ونروح نطيب الرز ديالي في مقله واسعه وغامقه، نحط شويه تاع الزبده ونخليها تسخن، من بعد نزيد لها التوابل راح نخليهم لكم مكتوبين كامل اسفل الفيديو. وراح نستعمل معكم اليوم ارز بسمتي الهندي من عند قريدو. ناخذ كيله نغسلها مليح ونصب فيها ونخليها تتحمص شويه، من بعد نزيد لها 2 كيسان تاع الماء نغطي ونخليها تكتك على خاطرها حتى يطيب. ونعاود نولي الدجاج ديالي بعد ما خدا تحميره خفيفه نقلبو كامل ندهنو بالتتبيله اللي قعدت لي ونرجعو يطيب. ولاصوص ديالنا فيها حبه بيض زيت زيتون الثوم ياغورت طبيعي عصره قارص كركم عكري وشويه تاع الملح، ونخلطهم مليح بالميكسور. وهذه الوصفه غير سجلوها عندكم رايحه تعجبكم بزاف. وشوفوا لي هذاك الزين بعد ما طاب، وردوا بالكم ما ياخذلكمش وقت كبير في الطياب. ودوكا ما بقى لكم غير تستمتعوا بالبنه وما تنساوش المخللات، وباش تعرفوا بنتها لازم عليكم تجربوها. شهيه طيبه وسلام عليكم.